ليش في الدوري العماني ما في الVAR؟ سؤال جميل. يعني شوف الVAR الحين أصبح عُرف في كل الدوريات، ليش معنا في عمان بعد ما وصلنا وشوف الVAR؟ على فكرة عمان ما مثل ما يُشاع أو يُذاع إنه عمان متأخرة، بالعكس إحنا يمكن نكون من الدول اللي يعني اشتغلنا بشكل سريع على الفار. ترى في دول كتير ما زالت إلى اليوم ما مطبقة، وفي دول يمكن حتى إمكانياتها أكبر منا ما بقت تطبق. في الاتحاد الإنجليزي قبل سنة أو سنتين فقط طبقوا يعني، وكثير من الدول. إحنا كان في مطالبات، وطبعًا تفهمنا هذا الوضع وقمنا بدورنا، ودربنا حكامنا، تعاقدنا مع شركات لتطبيق الفار، وهيئنا كل الأمور. وكان في تنسيق حتى مع وزارة الثقافة والرياضة والشباب، وكان أيضًا يعني حث منهم إنه حاولوا إنكم طبعًا تعرف لها يعني تحدي مالي، ولكن الحمد لله قدرنا وهيأنا كل الأمور. وصلنا إلى النقطة خلاص إحنا جاهزين. للأسف الأخوة في الإعلام مش جاهزين، التلفزيون العماني مش جاهز. عملنا اجتماع مع الأخوة في التلفزيون عشان نقدر، فقال لك: "أنا ما أقدر أنقل كل المباريات، أقدر أنقل عدد معين." طيب اتحاد الفيفا لمّا رجعنا له قال لك: "لأ، أنت ما ممكن تنقل شيء وشيء ما تنقل، يا تنقل كامل يا إنك ما تنقل. ممكن تنقل البعض بس بشرط مشروط بموافقة الأندية اللي راح تلعب في الدوري، اللي هي خلينا نقول أندية عمان تل." فاجتمعنا بأندية عمان تل، إحنا جاهزين. الفيفا يقول لابد يا إما كل المباريات، وإذا جزء من المباريات لازم موافقتكم. اعترضوا هم، قال لك من مبدأ المساواة والعدالة لابد تنقل للجميع عدد المباريات. فللأسف يعني الإخوان في التلفزيون طبعًا ما ذكروا هذا. اليوم الإعلام دايمًا مسلطين علينا إحنا، صحيح يقولوا عن نفسهم. أنا ما كنت أعرف ذي المعلومة. للأسف يعني الاتحاد عمل كل اللي عليه وجاهز إلى اليوم. أنا أقول لك حتى بكرة إذا يريدون إحنا جاهزين، لكنه التلفزيون ما عنده. وأنا أيضًا يعني أتفهم قد يكون التلفزيون أيضًا يمر تحديات مثل ما نمر إحنا وتمر أي مؤسسة أخرى، كان من خلال الكاميرات أو من خلال يمكن الكادر البشري أو يمكن يكون ما جاهز، لكن إن شاء الله إنه يكونوا جاهزين الفترة القادمة بإذن الله. وأعتقد إنهم الآن الكرة في ملعبهم، عسى إن يكونوا جاهزين للفترة القادمة. لا بس هذا عادل إنه يا الكل يا لا يوجد، يعني أنا أحس المفروض إنه يكون في مبدأ المساواة على الجميع. هذا وهم على اطلاع فيه، الإخوان أنا كلمك الإخوة الإعلاميين يعرفوا هذا الشيء، الأندية ورؤساء الأندية يعرفوا هذا الشيء وواضح للجميع.